السلام عليكم حبيباتي يا احلى مشتركات في قناتي. مرحبا بكم في عائلتكم. نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعائلاتكم كلها بخير. نشكر كل من سقس عليا وسأل عليا عندي بزاف ما جيتكمش بفيديو. سمحوا لي بارك الله راني مريضه، راكم تشوفوا لا فوا تاعي كيفاش راهي. باردون. بصح جيت غير نطلع عليكم طلع خفيفة، وجيت وطبعا كيما العادة ويديا مش فارغين. جبت لكم وصفة خفيفة ظريفة للناس اللي خدامة، للناس ما عندهاش الوقت، اللي تدخل طاغل لدارها وما تلقاوش دير باش تفرح وليداتها. فوالا وصفة سهلة ماهلة، تبعوا لا فيديو، نخليكم مع لا فيديو. فوالا هنا عندي انا قدرة درت فيها شوية ماء وشوية ملح، حطيت فيها حبات بطاطا يطيبوا. فوالا نخليهم حتى يطيبوا، مش لازم يطيبوا حتى يطيحوا، نخليهم يطيبوا باغ اكزومبل 85 ولا 90%. ومن جهة خلاف نروحوا نوجدوا لا فارس اللي رايحين نفارسيو بها لي بوم دو تيغ هادو. ساهله ماهله فرانشمون، غير ما ديريش فيها 10 دقائق توجديها لوليداتك. نقطعوا شويه معدنوس، انا عندي شويه معدنوس شويه زيتون. نشكركم حبيباتي كاملين اللي سقسيتوا عليا، ربي يخليكم. نطمنكم راني الحمد لله تحسنت شويه، راني غير شويه عندي لونجين وعندي لا غريب سيتو. الحمد لله زكاة النفس، لازم نزكي مع برد الحال شويه، سي بور سا. اي فوالا نديرو الزيتون تاعنا في سالاديي، نقطعوه كيما هكا شرايح، نحطوه في سالاديي، نزيدو عليه المعدنوس، وانا هنا زدت عليه الطون تاع زيت زيتون. نتوما ديروا الطون اللي حبيتو، سواء طون ناتور ولا كيما حبيتو. انا عندي هنا بس نص بصله صغيره، حبيت برك نكه الطون، على بالك الحوت يحب البصله، درت له غير شويه نص وما كملتوش. والله ماني قادره نهضر في خاطركم، جبت لكم هذه لا فيديو. وهذه يوتيوب ماشي ماديا ولا غير تواصل بين الناس وتواصل بين الشعوب، وبين كما قلتي خير. انا هنا وكما قلتي ويتفرجوا فينا من كل انحاء العالم. هنا زدت لها شويه فلفل اسود، وزدت لها قطرات من السيترون من الليمون، ونخلطها مليح هذا الخليط. ولا شفتوني زدت لها زيت زيتون وزيت. هنا البطاطا تاعي راهي طابت، نجيب نقشرها كيما هكا، نحيلها كامل لابو تاعها، راهي مازالت سخونه، لازم نخدموها وهي سخونه سينو ما تصلحش. وصفه اقتصاديه ومتوفر كلش في دارك، حاجه سهله ماهله ديريها لوليداتك وتيا معشيتهم ومهنيه راسك. ولا قلت نروح نطلع على حبيباتي، توحشتكم على بالكم، قلت نروح نطلع عليهم بلا ليش تا غوسيت صغيره نطلع عليهم. ربي يخليكم، ما تنساونيش بالإيجام وبالبارتاج لأصدقائكم وحبابكم وعائلاتكم، باش نكبروا العائلة تاعنا. وراني تجاوزت المرحلة الأولى الحمد لله، ورانا دوكا في المرحلة الثانية، هاي تكبر شوية بشوية العائلة تاعنا، بيكم نتوما أصلا، بيكم بفضلكم وبفضل تفاعلكم مع قناتي راهي تكبر بشوية بشوية. والقناة هذه مش تاعي أنا، تاعكم نتوما، أنا راني غير نطيب ونوري لكم. قناتكم والعائلة عائلتكم. نجيب البلاطو المول اللي يروح للفوق، ندهن بشويه تاع الزبده، ونحط هذوك لي بوم دو تيغ تاعي، نقسمهم كيما هكا على زوج ونحطهم، ونجيب لا فارس تاعي هذيك. خشتوني كيفاش انا شلحتهم شويه بالموس هكذا باش تدخل فيهم زيت الزيتون.
باش يتشربوا، تشرب البطاطا تاعنا بزيت الزيتون، ونجيو نستفوا الحشو تاعنا فوقهم هكا. كما راكم تشوفوا كلش واضح قدامكم وسهل للمبتدئات، خاصة لي زيتيديونت ولا اللي رايحين يدخلوا عرايس ولا. حتى لا فيديو جبتها لكم خفيفه ظريفه ماشي طويله، ما تكرهوش منها. وزي لاصوص اللي بقات، زيت الزيتون اللي بقى نزيد نكبوه سيغ الحشو تاعنا باش يتشرب مليح بالزيت الزيتون كيما هكا. نجيبو شويه فخوماج، الفخوماج اللي عندك. انا عندي هنايا الكغيير، نديرو لها شويه من الفوق كيما راكم تشوفوا حبيباتي، وندخلوها للفور حتى نغاتينيو برك هذاك الفخوماج، ماشي حتى يحمر ولا، جيست نغاتينيوه شويه يخي كلش طايب. فوالا هنا راني خرجته من الفور كيما راكم تشوفوا حبيباتي. راه مازال يتكتك الزبده من التحت. فوالا نجيبو نسربيوهم، لازم يتكلوا سخونين. انا هنا قدمت مع ديفيلي دو ليموند، وانتم قدموهم كيما حبيتوا، سواء مع دي ستيك ولا مع دي بواسون ولا كيما حبيتوا، ولا مع سومون ولا كيما حبيتوا. زدت معاهم une petite salade comme ça. مكاش كيما حاجه سهله كيما هذه، وين تلقاوها هذه؟ بالصحه والهنا، شهيه طيبه حباباتي. جيت برك حبيت نطلع عليكم بهذه لا فيديو القصيره. نتمنى ان شاء الله عجبتكم وتجربوها حبيباتي، وما تبخلونيش شباب كيما نتوما، والبارطاج. واللي دخلت معايا جديده تابوني وتفعل الجرس باش يلحقها كامل لي فيديو جدد اللي نديرهم. ونتمنى لكم ان شاء الله نهاركم سعيد، وفي وصفة اخرى بحول الله. السلام عليكم حبيباتي، حبكم حبيباتي.